في كتاب نهج البلاغة لخطب الإمام علي رضي الله عنه وأرضاه، صفحة 114. زين. يقول: ومن كتاب له عليه السلام إلى أهل الكوفة عند مسيره إلى المدينة إلى البصرة: أما بعد فإني خرجت من حبي هذا إما ظالما وإما مظلوما، أحسن. وإما باغيا وإما مبغيا عليه. زين. تمام. فهنا يظهر لنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه أنه لا يعلم الغيب، لأنه يقول إما ظالما وإما مظلوما. لماذا لا يقول للناس من هم الفئة الظالمة؟ لماذا يقول لا أدري؟ أجاوبك؟ نعم تفضل. خل بس أطلع النص حتى أوضح لك إياه. أنا مطلع عليه النص، لكن حتى أوضح لك إياه ويتضح للمشاهد خل نوقف على النص. نعم. النص نهج البلاغة خطب الإمام علي جزء 3 الصفحة 114. زين، احنا نخرج النص والا انا اقدر اجاوبك مباشره، لكن حتى انا اكون مع النص. زين، هذا النص عندي، النص في نهج البلاغه: ومن كتاب له عليه السلام الى اهل الكوفه. شاهد، علي بن ابي طالب هنا بعث هذا الكتاب يحتج عليهم، يلزمهم. زين، كيف يحتج عليهم؟ ارسل هذا الكتاب عند مسيره من المدينه الى البصره، اراد ان يجمع الانصار يقفوا معه، لا يقفون مع عائشه. فكيف ألزمهم ووضح لهم وكيف أقام عليهم الحجة؟ قال: أما بعد فإني خرجت من حي هذا أما ظالما وأما مظلوما. يعني أنا أما أكون ظالم وأما أكون آني المظلوم. يعني عائشة عندما خرجت وهؤلاء الذين وقفوا مع عائشة ماذا قالوا؟ قالوا: نحن لا مشكلة لنا، كما أظهروا الطلب بدم عثمان، وقالوا: ليست لدينا مشكلة مع علي بن أبي طالب، نحن نطالب بدم عثمان، عثمان مظلوم. فخرجوا حتى يقاتلوا علي بن أبي طالب. فعلي بن أبي طالب أرسل الكتاب لأهل الكوفة، إلى أهل الكوفة، قال لهم حتى لا ينخدعوا بهؤلاء وينضموا مع عائشة ومن معها، فقال لهم: أنا خرجت من حي هذا، أما أكون ظالم وأما أكون مظلوم، وحدة من الاثنين، مو اثنيناتهن، أنا لو ظالم لو مظلوم. زين، وأما باغيا، أما أنا الباغي وأما مبغيا عليه، وأما هؤلاء هم الذين بغوا عليه. وإني أذكر الله من بلغه كتابي هذا وإني أذكر الله من بلغه كتابي هذا لما نفر إليه، فإن كنت محسنا، إذا أنا شفتوني تعالوا طلعوا وياي، صيروا وياي، فإن رأيتموني فإن كنت محسنا أعانني، إذا كنت محسن صيروا وياي، وإن كنت مسيئا استعتبني. هاي نهاية الكتاب. أمير المؤمنين قال لهم: اخرجوا معي إذا أني وحدة من الاثنين، أما ظالم أو مظلوم. إذا كنت ظالم لا توقفون وياي، استعتبوني. إذا كنت مظلوم محسن فقفوا معي. هكذا احتج عليهم، لا يعني أنه لا يعرف. هنا يبين أن علي بن أبي طالب ليس بمعصوم. هل تعلم كيف ولماذا؟ كيف ولماذا؟ نعم، لأنه يقول: فإن كنت محسنا أعانني وإن كنت مسيئا استعتبني. فهو يمكن أن يسيء ويمكن أن يخطئ. لا، هذا خطأ. تعلم لماذا؟ لماذا؟ لأن علي بن أبي طالب، هؤلاء أهل الكوفة وغير أهل الكوفة، الكثير من هؤلاء سواء بالكوفة أو سواء في المدينة أو سواء في مكة، هؤلاء عندما بايعوا علي بن أبي طالب لم يبايعوه كإمام معصوم وكخليفة أول وحجة الله، لا، علي بن أبي طالب تمت له البيعة كخليفة رابع. يعني أكثر هؤلاء الذين كانوا في جيش علي بن أبي طالب يعتقدون به كخليفة رابع، كما بايعوا أبو بكر وعمر وعثمان بايعوه كرابع بالشورى، لا يعتقدون بمبدأ النص وبالعصمة. فعلي بن أبي طالب عندما يخاطبهم كيف يخاطبهم؟ هل يقول لهم أنا إمام معصوم وأنا حجة الله ولا بد من الوقوف معي؟ لا، خب هذا لا يعتقدون به أصلا. حتى الذين وقفوا معه بايعوه كخليفة رابع بالشورى، لم يبايعوه كإمام معصوم مفترض الطاعة، حالهم كحال سلمان وأبو ذر والمقداد عندما اعتقدوا به ذلك الاعتقاد. فأمير المؤمنين يقول لهم: تعالوا خرجوا وياي، إذا كنت محسن فقفوا معي، إذا كنت مسيء اتركوني، طلعوا وياي. هكذا.